السلام عليكم ومرحبا بكم في حصة ثانية بالنسبة لتلاميذ الجذر المشترك. دونك التمرين الثاني يقول دونك دائما généralité sur les fonctions soit f la fonction définie par f de x تساوي x moins 1 على x moins 3 déterminer donc السؤال الأول déterminer du de f يعني مجموعة التعريف. السؤال الثاني montrer que f de x montrer que f de x est égal à 1 plus 2 sur x moins 3. La question 3, donner le tableau de variation de f. La question 4, déterminer l'intersection de c de f avec les deux axes OX et OY. La cinquième question, tracer c de f. Donc on commence par la première question. Donc بالنسبة للسؤال الأول بالنسبة للناس اللي العربية إذا السؤال الأول هو حدد مجموعة التعريف واعداد دالة اف اكس معرفة على بما يلي اكس ناقص 1 على اكس موان 3. دونك بالنسبة للسؤال الأول دي دو اف قلنا دائما تنحسبو دي دو اف تتساوي اكس ابارتيان ا ار تيل كو صافي. شنو هي الدالة اللي تعطات ليا؟ هي اف اكس تتساوي x moins 1 على x moins 3. قلنا إلا كانت دالة متخاطة هوموغرافيك يعني تناخدو داكشي اللي عندي في المقام x moins 3 ديفيرون دو زيرو. إذا هاد النوع ديال الدوال بالعربية هما الدوال المتخاطة بالفرنسية هما الدوال لي فونكسيون هوموغرافيك. إذا تنحلو هاد المعادلة إذا غتولي دي دو اف تساوي x appartient à r بحيث غنرجعو 3 للطرف الثاني غتولي x ديفيرون دو 3. إذا قلنا جميع الأعداد من غير العدد 3 إذا غنكتبو يا إما غنكتبو r ما عدا 3 ولا غنكتبو على شكل انترفال موان لانفيني 3 أونيون 3 بلس لانفيني. إذا السؤال الأول مجموعة التعريف هي هادي. إذا غنجي غنكتبها هنايا إذا دي دو اف راه هي موان لانفيني 3 أونيون 3 بلس لانفيني. السؤال الثاني مونطخي كو اف دي اكس est égal. دونك بالنسبة للسؤال الثاني إذا باش نبينو بأن اف دي اكس تساوي داك التعبير إذا دائما دونك 2 غنكتب ليه أونا ونكتبو اف دي اكس ديالنا اف دي اكس تتساوي اكس موان 1 على اكس موان 3 هي هادي اللي حدايا. اشنو قلنا دائما في هاد النوع ديال الدوال ملي تيقول لي بين بأن اف دي اكس تكتب على هاد الشكل قلنا دائما غنشوفو داكشي اللي عندي في المقام غنعوضو بلاص اكس. إذا اكس غنعوضو بداكشي اللي عندي وسط المقام إذا غتولي اكس موان 3. ولكن اشنو قلنا؟ قلنا مادام انا هاد العدد اللي عندي هنايا نقصتو إذا خصني نزيدو باش يبقى التساوي حيت اكس غنعوضو بهاد الشيء. إذا خصو يبقى ليا اكس إذا ناقص 3 شنو خصني؟ زائد 3. وراه قلتها لكم ديك المرة قلت لكم دائما تنشوف إلا كان ناقص تنزيد كان زايد تنقص. إذا هادي راه هي اكس عاد ناقص واحد ديالنا يعني بحال إلا مدرناش حاجة نقص 3 وزدت 3 على اكس موان 3 صافي. من بعد تنفرقهم إذا هادي غتبقى بوحدة وناقص 3 و 3 مع غتمشي مع العدد الثاني. إذا غتولي اكس ناقص 3 إذا هادي هي أ ديالي وهادي هي بي ديالي زائد 3 ناقص 1. ما غاديش نجمع هاد الأعداد بثلاثة لا هادي راه قلت لكم هي غتبقى بوحدة وهادو غنحسبوهم هادي غتبقى بوحدة راه في السيبه ديال داكشي اللي عندي في المقام. إذا غتبقى ليا اكس ناقص 3 زائد 3 ناقص 1 هي زائد 2 على اكس موان 3. دابا غنفرق عليهم المقام ما تحسبش إلا حسبتي راه مشى لك كلشي. إذا غنفرق عليهم المقام غتولي اكس ناقص 3 على اكس ناقص 3 صافي ثم زائد 2
على إكس ناقص 3 تتساوي هذه العدد على نفسه هو العدد 1 زائد 2 على إكس ناقص 3. إذن هي النتيجة اللي فوق. السؤال الثالث donner la variation de f. Donc بالنسبة للفارياسيون دونك السؤال 3 دونك لي فارياسيون قلنا دائما ملي تيكونوا عندي لي فونكسيون اوموغرافيك الدوال المتفاوتة خصني نحسب دلتا. إذا غنقول ليه اون لا دلتا كيساوي قلنا العدد المعامل ديال اكس هو 1، المعامل ديال اكس هنا 1، المعامل ديال هنا ناقص 1، والمعامل ديال دلتا هو ناقص 3. إذا هادي في هادي ناقص هادي في هادي. إذا غتقول لي 1 في موان 3، 1 في موان 3 الناقص ديال العملية هو الأول باش ما يتخلطوش ليكم، ثم 1 ناقص 1 في 1 ناقص 1 في 1. غنحسبوها غتعطينا موان 3، هادي موان زا مع هاد الموان تولي بلوس 1. إذا غتعطينا موان 2 صافي موان 2. ثم غناخدو موان 2 وغنديرو لي فارياسيون. دونك ملي تلقاو دلتا انفيور ا 0 صافي انفيور ا 0 وهذا دبيطه هادي موجب، دونك هادي انفيور ا 0 دونك اف اي décroissante fine. Faites le domaine de définition. Décroissante sur les deux intervalles. Sur les deux intervalles. Évidemment, moins l'infini 3 union 3 plus l'infini. وغنرسمو طابلو دو فارياسيون. دونك هنا كنديرو مجموع التعريف. دونك موان لانفيني 3 بلس لانفيني. قلنا دائما داكشي اللي لقيت في مجموع التعريف لا ينتمي، إذا خصني ندير جوج شريطات وهنا ندير اف لإكس. إذا كي دايرة هاد الدالة قلنا ديكرواسونت. دونك لقينا السؤال الثاني وغنمسحو باش نديرو السؤال الموالي. دونك السؤال الموالي déterminer l'intersection du C de F avec les deux axes OX, OY. Donc on est sur un rabais. Donc l'intersection avec OX. باش نلقاو التقاطع avec OX, il faut résoudre l'équation. Donc il faut résoudre l'équation f de x est égal à 0. اشنا هي f de x هي هادي. إذا غتكون لي عندي x موان زا على x موان 3 égal à 0. Donc
قلنا المقام إلا مشى للطرف الثاني غيمشي مع الصفر، إذا غيبقى عندي فقط البسط. دونك إكس موان زان إيكال زيرو. ألو إكس تيساوي واحد إلا مشى للطرف الثاني موان زان إلا مشى للطرف الثاني تولي أ. دونك هادي إكس دو غنسميوها أ، الإكس ديالها هو واحد والإيكغيك ديالها شنو قلنا؟ لانتيرسيكسيون هذا هو المعلم ديالي. علاش تنقلب على لانتيرسيكسيون افيك او إكس مع هاد المعلم مع هذا. إذا هنايا الإيكغيك ديالو كامل شحال تيساوي؟ تيساوي صفر. إذا دائما ملي تنقول لك لانتيرسيكسيون مع او إكس عرف بأن الإيكغيك تيساوي صفر. كون بغيت لانتيرسيكسيون افيك او إيكغيك الإكس هو اللي تيساوي صفر. إذا لقينا l'intersection du C de F, donc indique l'intersection. Point d'intersection du C de F avec OX. صافي. ثم بالنسبة للثانية l'intersection avec OY. دونك نعرفو على هاد النقطة نديروها هنايا واحد أ واحد صفر. دونك هنا الانترسيكسيون الأول هو أ واحد صفر، حيت غنحتاجوه في الإنشاء. ثم الانترسيكسيون افيك أو إيكغيك. قلنا باش نديرو الانترسيكسيون افيك أو إيكغيك il faut هاد المرة كالكولي اف لي صفر. صافي. إذا غنجيو غنحسبو اف لي صفر. عندنا اف لي إكس كتساوي إكس موان زان على إكس موان تخوا. دونك اف لي صفر فين ما كان إكس غنعوضو بصفر. إذا صفر ناقص واحد على صفر ناقص ثلاثة، إذا غيساوي ناقص واحد على ناقص ثلاثة كيساوي واحد على ثلاثة. إذا هاد لو بوان قلنا الانترسيكسيون مع او إيكغيك، إذا الإيكغيك هو واحد على ثلاثة. إذا غنسميوها بي، الإكس ديالها هو صفر والإيكغيك ديالها واحد على ثلاثة. لو بوان d'intersection de C de F avec l'axe OY. إذا النقطة الثانية B هي صفر واحد على ثلاثة. إذا B هي صفر واحد على ثلاثة. ثم آخر سؤال هو تراسي C de F. قلنا دونك سؤال خمسة سي دو اف. قلنا سي دو اف دائما دي فونكسيون هوموغرافيك عندهم سي دو اف لا ناتور ديالهم ايبيربول. صافي. وعندو دو اسيمبتوت الإكس والإيكغيك هما المقاربات. الإكس قلنا إلا عندي لا فونكسيون اف لإكس تساوي أ إكس زائد بي على سي إكس زائد بي، فإن الإكس هو المجموع التالي، داكشي اللي لقينا في المجموع التالي ناقص دي على سي. صافي. والإيكغيك هو أ على سي. إذا تناخدو القيم ديالهم. دابا غنشوفو هادي ديالنا هنايا الفونكسيون اللي تعطينا هي اف لإكس تساوي إكس موان زان على إكس موان تخوا. هاد دي وها سي، دونك هادي سي اللي حدا إكس والدي اللي بوحدها والناقص ديال هادي هو ثلاثة. داكشي اللي لقينا في المجموع التالي. بالنسبة لهادي ما عمركم الدخول فيها، داكشي اللي لقيتي في المجموع التالي ها هو هذا هو الإكس. ثم الإيكغيك هذا على هذا واحد على واحد هي واحد. صافي.
الأساسي. غنرسمو هادو هما الأولين، غنرسمو الغوبير ديالنا ونرسمو هادو، وديك الساعة نرسمو المنحنى ديالنا. دونك غنمسح هنايا. نعقلو غير على جوج نقط ديال التقاطع حيت غنحتاجوهم. غنرسم المعدن المتعامد المنظم ديالي. نتوما غترسمو بطبيعة الحال بالمسطرة. ثم غنرسم هاد النقطة. دونك هاد المستقيم إكس يساوي 3 حيت مستقيم. إذا غنمشي لإكس ها واحد، دونك أو إي جي صافي، واحد جوج ثلاثة. وغنرسم هاد المستقيم إكس يساوي 3. هاد المستقيم مقارب إكس يساوي 3 دليل على شنو هي لاسيمتوب. شنو هي المقارب؟ يعني أن المنحنى تيقرب لهاد المستقيم، تيقرب ليه. ثم المستقيم الثاني إكريك يساوي 1. إكريك يساوي 1 هو هذا. عاوتاني حتى هو مقارب، إذا غيجي المنحنى غيقرب ليه. إذا هادي هي المركز ديالي. ثم غناخدو غنرسمو طابلو دو فالور بجدول القيم. نحطو بعد هاد النقط 1 1 0 1 0. إذا 1 في الإكس وصفر في الإكري. إذا المنحنى ديالنا غيجوج من هنا صافي. إذا غيدوز من هاد النقطة 1 0، ثم غيدوز من 0 1 على 3. 1 على 3 هي 0.3 تقريبا هنايا. إذا هادي هي النقطة أ 1 3، وهادي هي النقطة بي 0 في الإكس و 1 على 3 في الإكري. إذا 1 على 3 هي 0. ثم غنديرو طابلو دو فالور. غناخد إكس وهنايا إف لي إكس صافي. وغناخد مثلا القيمة، ناخدو القيمة 1، ناخدو القيمة ناقص 1 ولا ناقص 2، ثم ناخدو القيمة 1. ما تاخدوش القيمة 3 حيت راه ما داخلاش في مجموع التاريخ. عندكم شي واحد ياخد ليا القيمة 3 راه ما كايناش، ميمكنش تحسب صافي. وما تحسبوش حتى الصورة ديال صفر راه حيت هي نقطة التقاطع. إذا حتى الصفر ديجا حسبناها. غنجيو غنحسبو الصورة ديال 1. دونك شنو عندي؟ عندي اف لي اكس شنو تتساوي؟ هي اكس موان 3 على اكس موان 0 صافي. إذا اف لي 1 شنو غيساوي؟ اف لي 1 فين ما كان اكس غنعوضو بواحد. إذا غتولي 1 ناقص 3 قلبت اكس ناقص 1 على اكس ناقص 3. إذا 1 ناقص 1 ثم دونك 1 ناقص 1 ثم 1 ناقص 3. 1 ناقص 1 هي 0، وصفر على عدد هو 0. إذا الصورة ديال 1 هي 0. إذا غيدوز من نقطة 1 0. هي ديك نقطة التقاطع اللي لقينا قبيله، هي الحد اللي لقينا راه دايز منها. ثم غنحسبو الصورة ديال ناقص 2. شنو غتعطينا؟ تعطينا ناقص 2 ناقص 1 على ناقص 2 ناقص 3. إذا هادي غتعطينا ناقص 3 وهادي غتعطينا ناقص 5. هي 3 على 5 هي 0.1. ثم الصورة ديال 1، الصورة ديال ناقص 1 غتعطينا ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 2 ناقص 2، وهنا غتعطينا ناقص 1 مع ناقص 3 هي ناقص 4. ناقص 2 على 4 هي 2 على 4 اللي هي 1 على 2 صافي. ثم النقطة 1 0 راه هي ديجا اللي لقينا 1 0 هي النقطة ديجا.
ثم ناقص جوج على 5 ثم واحد ناقص واحد على جوج ناقص جوج في الإكس ناقص جوج دونك واحد ثم ناقص جوج وغتكون 0 إذا غتكون هي هاد النقطة تقريبا صافي ثم ناقص واحد واحد على جوج هي 0.5 ناقص واحد 0.5 تقريبا هي هادي صافي وغترسمو هاد المستقيم غيجمع بين هاد ثلاثة النقاط دونك غيكون هكا وغيمشي يقرب المستقيم ونفس الشيء هنا غيمشي يقرب لهذا مع مونطي يتلاقاو ثم قلنا تنديرو المماثل ديالو بالنسبة لأوميغا إذا هاد النقطة غندير ليها المماثل ديالها غتكون هكا بحيث تكون نفس المسافة ثم نفس الشيء بالنسبة لهاد النقطة ثم نفس الشيء بالنسبة لهاد النقطة غندير لهم كلهم مماثل ديالهم إذا غيكون المنحنى ديالي وطولو هاد النقطة هادي. إذا نتمنى أن هادشي يكون واضح ونتلاقاو في شي تمرينات إن شاء الله.